يا أغلى من عرفتهم في الله، أعيذكم بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعيذكم بالله من فواجع الأقدار وغصة القلب وضيق الحياة. أعيذكم بالله من كل مرض ووجع وكدر وغم، ومن سوء الحياة وشرها. أعيذكم بالله من الكآبة ومن ضيق يلامس قلوبكم ومن حزن يحتل عيونكم. أسأل الله لكم رزقا لا يعد، وبابا للجنة لا يسد، وبركة في الصحة لا تحد لكم ولكل من تحبون. اللهم آمين.